كاين شجر هو يابس. هذا. رأيت ما لا ترى العين، خليهم. كاينه. حنا بقاو شحال من مرات كنتو جيتو معاها. Les scouts, il faut on va arrêter. Donc حنا لما ديروا l'îlot هذا، je pense que les gens vont investir. On va investir ou ils vont sécuriser. Oui, c'est ça. هذا هو الصح. Alors quand est-ce qu'on va lancer l'adjudication؟ On va prendre en charge. عطونا ال plan cadastral نبحثوا هنا في Alger، خرجتوا الجريدة الرسمية باش تخرج ال modification تاع la superficie. D'accord. Mais faites-le. Faites-le. يجيبوا لنا نبحثوا. Vite et bien. جوني هنا ناخذ. Vite et bien. رحت انا personnel. تجي عندي انا. جي عندك. وتفاهموا درك وقتها، غدوه الجمعة والعشيه، هيا العشية. العشية فريوها. كاش مشكل. وديه الوزارة avant la fin de l'année يخرج. إن شاء الله بربي. وديروا les trois îlots هذه و je pense ça ouvre des perspectives ونحيو المشاكل اللي رانا فيها الان. هذا نتاع la gestion تاع هذا الحق، يعني الواحد يحشم باش يجيب العائلة تاعو. صراحة انا نقولها كي كلها la nature a horreur du vide، وهنا رانا في en plein vide في la forêt، non non. ويجوا الغاشي تعاودي هذه غابه. يجيو الغاشي بصح ما الغاشي. ما شفتش un bus جاب العايل. كي تجيب بيس ويلحق والمواطنين يجيو تحس y a une animation هكذا. ما يجي غادي محتوم الله غالب، ولكن il faut une prise en charge. Le volet animation, volet sécurité, volet tranquillité. Tranquillité. اي والله صح، هذه امور كل تاخذ بعين الاعتبار. قلت لك راه عندنا هذا comme pôle وراه عندنا هذا تاع التفاح اللي قلنا on va l'engager، plus les différents aménagements et les attractions. هكذا تخدم مع مدير البيئه، تخدم مع مدير الاشغال العموميه، تخدم مع مدير الشبيبة والرياضة، مع مدير السياحة، on peut organiser des circuits. وكاين dans certaines ولايات اللي داروا حاجة تلقى الى مستوى هكذا. نعم. احنا رانا نتيكلو هذا ال site. انت قريب circuit touristique. انا نحشم باش نجيب ال touristes. انا جيت بالجمعة حشمت صراحة، faut le dire. L'éclairage يمشي ها؟ كاش كاع لك. طب مع العشية مع كذا مع l'éclairage ما كانش، l'enlèvement des ordures ما كانش، la sécurité ما كانش. تقول لي انا نجيب العائلة هنا. À reprendre, à reprendre, à reprendre et sérieusement. Très bien.